Hi فرولاتي، hi guys، ان شاء الله تكونوا مناح. بعرف انه طولت عليكم شوي، بس اليوم في فيديو جديد بمناسبة وصولنا لل200 مشترك. رح نعمل فيديو قصير حول حفلة، لا يعني حفلة هيك هيك اشياء بنستمتع، والنهاية غير متوقعة. يلا نبلش. Guys، شو بيلبق لي هيدا؟ انا بظن رح شوف هيدا الموف كتير wow، هيدا wow، هيدا كمان wow، هيدا كمان wow، بس هيدا للكبار، هيدا كمان، بس شو بختار؟ Okay guys، انا قررت اختار اللون الاحمر. يلا نجرب. مستعدين؟ يلا. Wow، ما احلاني، كتير حلوة. انا حبيت، انتو حبيتوا؟ كتير wow. يلا ناخده معنا. هيدا ال shoes بيلبق مع فستاني، يلا نجرب. هيدا ولا هيدا؟ اوف صعب كتير. Okay رح جرب وانتو قولولي. هيدا كتير wow، بس رح نجرب التاني. شو رايكم بهيدا guys؟ شو رايكم؟ كتير حلو، لبق علي ولا لا؟ اوف رح اخدهم الاثنين.